ازاي انا مسلمة واتجوزت مسيحي؟ اتسألت السؤال ده فوق الألف مرة لحد دلوقتي، جاوبت عليها كتير جدا على السؤال ده ولسه بيتسأل. واتسألت معايا السؤال ده أسئلة كتير قوي، كتبتها اهي كلها من الأسئلة بتاعتكم. سألتوني اتعرفنا ازاي واحنا بنشتغل ايه، وديانة جوزي طبعا، وديانة أهل جوزي، وهل جوزي غير دينه عشاني ولا لأ، هل ايه ديانة أهل جوزي، وجوازنا كان شرعي ولا جواز مدني، اتجوزنا فين واتجوزنا على الطريقة الصربية طريقة بلده يعني ولا على الطريقة المصرية، أهلي كان رأيهم ايه في الموضوع وأهله كان رأيهم ايه في الموضوع. أنا عندي ابن عنده 7 شهور، سألتوني عن اسم ابني وجنسية ابني، وأنا وجوزي بنتكلم بلغة ايه، وابني هيتكلم بلغة ايه. طيب أنا هجاوب لكم على الأسئلة دي كلها، وكمان هحط لكم فيديو لجوازنا، وفيديو للفرح، وفيديو للسبوع، وفيديو للولادة، وهتشوفوا ابني. آه و و وهتشوفوا كل ده في الفيديو يعني المجمع. بس طبعا الفيديو ده هيبقى كبير قوي، فانا مش هنزله على التيك توك، انا هنزله على اليوتيوب. فاللي عايز يتفرج على الفيديو ده يدخل عندي على البايو، هيلاقي لينك اليوتيوب، يدخل على الصفحة بتاعتي. تمام، وهكتب لكم برضو في الديسكريبشن اسم القناة بتاعت اليوتيوب. دلوقتي بقى هجاوب على الأسئلة للناس اللي اوريدي عندي على اليوتيوب. آه، احنا اتعرفنا ازاي؟ احنا اتعرفنا في مصر هنا، انا بشتغل مهندسة في شركة هندسية يعني، وجوزي مهندس برمجة. فجه الشركة عندنا عشان يصمم برنامج للشركة، وفي الشركة اتعرفنا وبقينا صحاب، قربنا من بعض. هو قعد في مصر حوالي 3 أسابيع لشهر. خلال الفترة دي نزلنا مع بعض أنا وهو وناس زمايلنا تاني من الشركة، الناس اللي بتعرف تتكلم انجلش يعني، ورحنا بقى الأماكن السياحية. وبعد كده هو رجع بلده. لما رجع بلده كملنا احنا وبرضو بعض الأصدقاء تواصل، بس انا وهو قربنا من بعض جامد وحبينا بعض. تمام. بعدين طبعا اهلي لما عرفوا كان في اعتراض، واخويا كان عمل مشكلة كبيرة بصراحة، وناس من عمامي عملوا برضو مشكلة كبيرة، لان هم انا متفهمة طبعا هم خايفين عليا. بالنسبة لهم انا مصرية، انا بنت، مفروض البنت يعني تتجوز حد اهله جنبهم عشان يبقوا لو في حصل اي حاجة. بس النصيب لما قعدوا معاه وشافوه قد ايه هو محترم، وقد ايه هو بيحبني ومستعد يعمل كل حاجة، ينقل يقعد هنا في مصر عشاني، اي حاجة هم عايزينها كضمانات يقدمها لهم يعني. شافوا قد ايه هو محترم، وافقوا الحمد لله في الاخر والجواز تم. بالنسبة لاهله بقى، اهله ما كانش عندهم بصراحة اي اعتراض ولا اي مشكلة. هم لما شافوني واتكلموا معايا وشافوني قد ايه انا بحب ابنهم ومحترمة، وافقوا الحمد لله، وما كانش فيه اي اعتراض. ده بالنسبه اتعرفنا ازاي، بدون بحاول اسرع برضه عشان الفيديو ما يبقاش تقيل يعني. ديانه جوزي، انا يا جماعه مسلمه الحمد لله، ولا يجوز جواز المسلمه بغير مسلم. بالتالي انا وجوزي مسلمين الحمد لله، وبالتالي اهله كمان، فاحنا مسلمين يا جماعه الحمد لله. ده بالنسبه لدين اهل جوزي واهل جوزي. آه، هل جوازنا شرعي ولا مدني؟ احنا الحمد لله جوازنا شرعي على سنة الله ورسوله، وهتشوفوا ده حالا في الفيديو اللي جاي دلوقتي. في تكملة الفيديو انا حاطه لكم الجواز، مقطع الفيديو بتاع الجواز وكتب الكتاب، هتشوفوه حالا دلوقتي. تمام. اتجوزنا فين، على الطريقة المصرية ولا الصربية؟ هتشوفوا برضو في الفيديو دلوقتي حالا تكملة الفيديو، انا حاطه لكم مقطع من الفرح، هتشوفوا ان هو على الطريقة المصرية. ابني هتشوفوا برضو الولادة، صورة الفيديو بتاع ابني من أوضة العمليات. ابني اسمه أيان، هو حاليا عنده 7 شهور كملهم يعني خلاص. وابني خد الجنسيتين، خد الجنسية المصرية وخد الجنسية الصربية. وأنا وجوزي بنتكلم 90% باللغة الإنجليزية و10% بالمصري، واهلي ومامتي بيتكلموا مع جوزي بالمصري. ابني هيتكلم بلغة ايه بقى؟ ان شاء الله باذن الله ابني يتكلم بالعربي، ويتكلم بالصربي، ويتكلم بالانجليش. هنا بقى كنا في طريقنا رايحين لكتب كتاب في مكتب وزارة العدل. بيدونا رقم، هو ده الرقم احنا محتفظين بيه لحد دلوقتي وصورناه.
وفيليب حبيبي كان متوتر قوي، هيبان لكم دلوقتي فيديو كاتب الكتاب، كانش قادر صوته يطلع اصلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني استخرت الله العظيم وقبلت زواج الآنسة شروق مجدي حامد زوجة شرعية لي على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المسمى بيننا في العقد عاجله وآجله والله ورسوله والحاضرون يشهدون بذلك وكفى بالله شهيدا. ألف مبروك. ده بعد ما خلص حبيبي كان متوتر قوي ومصدق ارتاح، وانا بضحك مع قرايبي واهلي وصحابي. هنا الشهود بقى دول اهلي وقرايبي، يعني صدقنا مضينا كمية ورق رهيبة رهيبة رهيبة، وماما واقفة ورا هيم متوترة وعايزانا نخلص عشان دي كانت ايام الكورونا، فكله بقى لابس الكمامات زي ما انتوا شايفين. كان 2019. طبعا كملنا الورق، وهنا بعد ما انتصرنا كنا اخر ناس تكتب كتابها اليوم ده، تصورنا كان المكان فاضي خلاص، كل الناس مشيت. الحمد لله الموضوع تم على خير الحمد لله. وهنا بعد ما انتصرنا واتبسطنا قوي في البيت، مش مصدقين نفسنا ان احنا كتبنا الكتاب، وتصورنا بقى بالحبر اللي كل المتجوزين بيتصوروا بيه. هنا دي دلوقتي بقى تجهيزات الفرح، ربنا يخلي لنا يا رب اصحابنا واهلنا اللي بيحبونا اللي وقفوا جنبنا في اليوم ده. اهو فيليب بيجهز ومبسوط قوي، وانا بجهز اهو مع صحابي، ربنا يخليهم لي يا رب. وهنتحمس بقى ونرقص ونتنطط دلوقتي. دي الفوتو سيشن، ودي مامتي حبيبتي ربنا يخليها لي يا رب، اكتر حد وقف جنبي في الموضوع ده واكبر سند ليا. حبه رومانسيه هنا ده ايان اول ما اتولد، دي في اوضه العمليات. ربنا رزقنا باول طفل لينا، هو دلوقتي عنده 7 شهور. ربنا يرزق كل مشتاق يا رب. كانت لحظه يوم مش هقدر اوصفه ابدا. ودي اول مره فيليب يلمس ابنه، وده السبوع احنا عملناه الاسبوع برضو، قلنا مش هنحرمه من حاجه عشان تعرفوا يا جماعه كل العادات المصريه عملناها. وهتشوفوا دلوقتي مامتي اللي هي جدته هتعمل ايه، هتعمل له فيلم الحفيد دلوقتي في البيت. وراها اسمع كلام ستك ام امك. اسمع كلام شروق، خديه وامشي بيه هنا. يلا